الليل من الأرق. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أويت إلى فراشك فقل: اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأرضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، فأعوذ بي من شر خلقك أجمعين، أن يبغي علي أحد منهم أو يبغي علي أحد، وإن ملجأك هو الأعظم وحمدك هو المجيد، لا إله إلا أنت، أنت وحدك الإله. رواه الإمام الترمذي. الأرق مشكلة خطيرة جدا إذا كان نوم الشخص مضطربا، فقد يؤدي ذلك إلى ظهور العديد من الأمراض العقلية. لقد خمنت ذلك، يقول الأطباء الذين يتعاملون مع هذه القضايا، أنه إذا لم يسمح للشخص بالنوم لمدة 4 إلى 5 أيام